أكاديمية ينبوعها. فكانت جملة من السرايا والغزوات، كانت جملة من السرايا والغزوات قبل غزوة بدر الكبرى. ويفرق أهل السير والتاريخ بين هذين المصطلحين، بين السرية وبين الغزوة. فأما السرية فهي البعث من العدد الذي يبعثهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكنه لا يشاركهم، يبعثهم سواء حصل قتال أم لم يحصل قتال، كانوا قليل أم كثير، فهذه تسمى السرية التي لا يشارك فيها النبي صلى الله عليه وسلم. وأما الغزوة فهي التي يشارك فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم، سواء حدث قتال أم لم يحصل، وسواء كان العدد قليلا أم كثيرا. فهذا التفريق بين مصطلح السرية وبين مصطلح الغزوة. كان أول السرايا سرية سيف البحر، كانت هذه في السنة الأولى من الهجرة، وكان على رأس السرية حمزة بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت في 30 رجلا من المهاجرين. هذه السرايا وهذه الغزوات لم يشارك في، أو هذه السرايا في بداية الأمر لم يشارك فيها من الأنصار أحد، لأن البيعة التي كانت مع الرسول صلى الله عليه وسلم كانت فيما يتعلق بداخل المدينة، أن يحمونه في المدينة، ولم يكن ثم يعني عهد أو بيعة على ما يتعلق بخارج المدينة. فلذلك كانت هذه السرايا بمشاركة المهاجرين، فكانت سرية سيف البحر بقيادة حمزة بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم في 30 رجلا من المهاجرين ليعترضوا عيرا لقريش قادمة من الشام، كان فيها أبو جهل بن هشام في 300 رجل. وعندما التقى الجمعان واصطفوا للقتال حجز بينهم رجل يقال له مجدي بن عمرو الجهني، وهذا رجل من قوم عقد النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبينهم حلفا وعهدا وميثاقا، فكان حليفا للفئتين. هذا مجدي بن عمرو الجهني كان حليفا للفئتين، كان حليفا لقريش وكان حليفا للنبي صلى الله عليه وسلم، فحال بين الفريقين وحجز بينهما ألا يحدث قتال، فلم يقتتلوا وانصرف الفريقان بلا قتال. وهذه واحدة من ثمرات التحالفات حتى لو كانت مع غير المسلمين، حينما يكون فيها مشاركة لأهل الإسلام فيما يعود بالنفع والمصلحة على أهل الإسلام وعدم الإضرار بالإسلام والمسلمين، ويكون للمسلمين فيها رأي ولا يكونون تبعا لغيرهم. السرية الثانية سرية رابغ، وأيضا كانت في السنة الأولى من الهجرة، وكان على رأسها عبيدة بن الحارث بن عبد المطلب رضي الله عنه في 60 رجلا أيضا من المهاجرين. لقوا جمعا عظيما من قريش عليهم أبو سفيان أو عكرمة، فتناوشوا فيما بينهم، وفي ذلك التناوش رمى سعد بن أبي وقاص بسهم، فكان أول سهم رمي به في الإسلام، ثم انصرفوا، لم يحصل بينهم مزيد اقتتال. برنامج أكاديمية زاد، علم يزداد.